السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ريت يا جماعة اللي لو في حد دخل معانا في البث يعرفنا الصوت والصورة. هيبقى معانا إن شاء الله تقرير تفاصيل كاملة عن رحلة مفيد توشكا. يا ريت لو في حد معانا على البث يقول لنا الصوت والصورة أخبارهم إيه. شارك بس البث معاكم مجنون. وبعد كده يا جماعة هنحكي كل التفاصيل بتاعنا الكاملة عن رحلة مفيد توشكا. لحظة يا جماعة. طبعا يا جماعة ناس كتير كلمتني عشان عايزة تروح مفيد توشكا. ازاي اروح مفيد توشكا؟ وفي ناس برضك كتير بتكلمنا يا جماعة اليومين دول عايزة تروح عايزة تروح مفيد توشكا. اليومين دول انا بنصح يا جماعة ان محدش يروح مفيد توشكا خالص دلوقتي، لان المية المفيد اتقفل. المفيد اتقفل والمية بتبدأ تجف. البحيرات اللي هي بعد الشلال اللي انا كنت بوريه لكم في الفيديوهات، الشلال الكبير ده اللي هو اكبر شلال في مصر، الميه تحت الشلال، انما فوق الشلال ما عادش بيجيب ميه. فتحت البحيرات كلها مليانه ميه، ممكن تشتغل فيها قصد، بس صراحه مش تبقى مجزيه معاك كصناعة. الرحله دي مغامره كبيره، يعني مش مشوار وانا مسافر رايح توشكا وخلاص، لا ده هي رحله كبيره جدا جدا جدا. فيا ريت يا جماعة لو حد عايز يروح مفيد توشكا دلوقتي ما انصحش حد يروح، لأن المراكب كتير وشغالة ومضيقين على الصيادين، غير لما يكون المفيد مفتوح. بس في ناس قالوا لي عايزين نروح توشكا، نروح ازاي وكده فطبعا يا جماعة عشان تروح مفيد توشكا بتركب من أي محافظة، بتركب أسوان، بتركب قطر بقى أنا، أو على حسب ما أنت بتطلع رحلة مش عارف إيه. بس بتبقى يا جماعة صراحة ربنا آه، بتبقى صراحة ربنا يعني التكلفة لما تطلع عربية مخصوص والكلام من ده بتبقى التكلفة كبيرة. فأنا أنصح اللي يروح انا بروح بالقطر صراحة، بروح بركب من طبعا انا في المحلة بركب من المحلة طنطا، ومن طنطا بركب اسوان. انت في اي محافظة بقى تركب من طنطا، تركب من القاهرة، تركب من اسكندرية، بتركب قطر اسوان السريع. القطر بيوصل في حوالي تقريبا كده 20 ساعة، 18 ساعة، 22 ساعة في الوقت ده طبعا يا جماعة. التكاليف انا القطر اللي بيبقى حوالي 155 جنيه التذكرة. بركب من المحافظة بتاعي لحد أسوان، وبنزل بنقل من أسوان، بركب من قدام محطة القطر بتاع أسوان موقف الأقاليم. موقف الأقاليم ده بركب منه موقف توشكا. بركب مواصلة برضك حوالي تقريبا 4 ساعات، 3 ساعات، 5 ساعات في الحدود ده يعني صراحة يا جماعة. ف طبعا عشان تروح بتشك العدة المستخدمة معاك ايه؟ العدة المستخدمة معاك انا هكمل لكم برضك، معلش هكمل لكم طريقة تفصيل الركوب. بتركب من موقف الأقاليم توشكا، ومن توشكا يعني بتقول له أول ما توصل توشكا قول له نزلنا عند كافيتريات الإزاز، نزلنا عند كافيتيريا الإزاز.
بتنزل عند الكافيتيريا الازاز ده مش اي سواق تركب معاه، يا ريت ما يكونش اي سواق تركب معاه. لازم يكون سواق دخل المفيد قبل كده. سواق صراحة ربنا يعني ما عارف المكان، وقعدنا فترة طويلة عما وصلنا غرزنا في، ما هوش عارف الطريق لأن أنت داخل صحراء، أرض رملية. فغرزنا في العربية، غرزت مننا في الطريق، وقعدنا وقت كتير جدا جدا جدا. قعدت فترة عما وصلت. يا ريت والله يا جماعة لو حد دخل، لأن أنا مش شايف محادثة ولا شايف أي حاجة، فيا ريت لو حد دخل معانا بس يعرفنا إيه ظروف الصوت والصورة. بيقول لي تدوير الجهاز. فيا ريت وانت رايح تكون هتنزل عند الكافيتيريا الازاز سواق يكون معروف، ان انت بحيث يا جماعة ما تركبش مع اي حد يخش بيك على غلط. لازم أن يكون سواق عارف المكان. قول له انا عايز اخش عند البورة اللي فيها الصيادين، لقيته مش عارف المكان، ما تكملش. قول له تمام. تمام كده. نزلنا لحد الكافيتيريا الازاز، هنركب عربية ربع نقل هتاخد منك 300 جنيه. العربية هتاخد منك 300 جنيه. وتقريبا من موقف توشكا، من موقف الأقارير توشكا 70 جنيه. وتذكرة القطار 155 جنيه تقريبا، يعني ممكن تزيد لو انت من محافظة بعيدة شوية 10 20 جنيه يعني. فلازم فلازم آه، تكون عارف حد يدلك، أحسن ما تروح لوحدك لان انت في صحراء. خد بالك ماشي. قلنا كده يا جماعة، كده عرفنا لكم ازاي اروح مفيد توشكا. انا بركب من اول اهو من محافظتي قطر لحد اسوان، ومن اسوان بركب من اسوان موقف الاقاليم، ومن موقف الاقاليم بركب منه عربية رايحة توشكا. بنزل من توشكا عند الكافيتيريا الازاز، بنزل عند الكافيتيريا الازاز. تمام. بنزل عند الكافيتيريا الازاز اخد عربية ربع نقل. بقول له عايز اروح البورة اللي بيصطادوا فيها في توشكا. لازم بوضح وبنوه ان لازم تكون سواق معروف راح دخل المكان، لان السواقين مش حافظين، لان انت بتبقى داخل في صحراء في وسط رمال، والعربية لو غرزت منك هتبهدلك. حاول بالله عليك وانت داخل تكون عارف تسأل السواق انت رحت المكان قبل كده ولا لا، عشان لو ما راحش، لو قال لك اول مرة ما انصحكش تروح معاه. تمام. لو قال لك اول مره ما انصحكش تروح معاه. تاني حاجه يا جماعه، ماشي، العده المستخدمه معايا في توشك. انا عايز عده استخدمها معايا وانا رايح توشكا. لازم أنا اجيب عود يكون عود نظيف جدا، ان هو يا جماعه انت هتشمط بيه. عود تشميط، صب بقى اي عود يكون نظيف معاك. وعلى فكره الاطوال بتفيد، والميه خاسه يعني تختلف معاك. فلازم يا جماعة عشان تصطاد في توشكا يكون معاك عيدان نظيفة، عود كاست، عود صب، عود مثلا ترقد بيه، عود تشمط بيه يكون 4.5 5 متر. بس يكون عود نظيف عشان العيدان بتتكسر كتير، لأن أنت بترمي وبتشمط، بتفضل تجيب سمك وبتجيب سمك كتير وبتحوش وبتوعر في الأرضية، فكل ده بيبقى بيحمل على قوة العود. الخيط اللي بستخدمه في التشميط أو الترقيد أو كل ده، أنا بستخدم خيط 70. السنار اللي بستخدمه للتشميط سنار أسد 06. أي سنار 06 ينفع مع التشميط، بتعمل سبحتك وتشمط. المكنة تكون مكنة كبيرة برضك، عشان لو أنت رقدت بالعود، رقدت بيه على الحي بالراي كده،
فلازم أن تكون معاك مكنة عليها خيط حلو يكون محمل نضيف بقى، سواء خيط 70 سواء بريد اللي يعجبك بقى اللي انت بتشتغل بيه. السنار لازم أن تكون معاك 5 كيلو رصاص، اقل واجب 6 كيلو رصاص على حسب ما انت هتستخدم. هتقعد 10 ايام، هتقعد اسبوع، هتقعد 20 يوم، هتقعد 30 يوم، كل ده بيكون معاك. فلازم حاجة في العدة هناك بتستخدم السنار، بيجيب لك بقى عايز على حسب بقى 1000 سنار، الأسد 2000، على حسب ما أنت هتقعد في رحلتك. تمام. يكون معاك عدتك كاملة يا جماعة. لازم أن يكون معاك مخيم مبيت، لازم يكون معاك مخيم مبيت، لأن أنت بتنام في قلب المخيم في الصحراء. تمام. مخيم. عدتك في الصيد يكون عود نضيف تصطاد بيه. لازم أن يكون عود يعني نضيف محمل. العدة الخيط معاك، تاخد معاك خيوط 100 هترمل بيها السبحة، تاخد معاك خيط 70، تاخد معاك بريد عشان تشغله على مكنة الكاست. الكاست اللي مستخدم معاك جيلهات. تستخدم الجيلات اللي بتشتغل في المية العذبة، بتبقى على شكل البيسة، بتبقى على شكل سمكة بالليمي، بتبقى على شكل. انت بتقول لأي حد في يعني من اللي بيبيعوا أدوات الصيد، أنا عايز تشكيلة جيليهات اللي بتشتغل في توشكا. باخد معاك تشكيلة جيليهات، بتاخد خط بريد، بتاخد عود القصد، عود الصب، عود التشميط، عود الترقيد. تبقى معاك مش مكنة واحدة، ومعاك لو عايز تاخد معاك طعم، خد معاك طعم بتجيب بيه كراكير وشيلان، وبتجيب بيه بولتي. والصيد هناك مش شرط بس تشميط وقصد، لا، الطعم بيشتغل معاك مية مية. لو شفت مكان وعرفت تصطاد بيه هتصطاد بيه بالطعم، بتجيب سمك حلو هناك بيه بالطعم. بس لما يكون المفيد بتحاول تشوف لك حتة المية هادية فيها، لأن التيار هناك، ضغط التيار بتاع المية عالي جدا يا جماعة. تمام. ادي كده العدة المستخدمة معانا قلنا. ازاي نروح مفيد توشكا قلت. انا بنصح برضك في البث، عشان لو حد لسه داخل معانا البث دلوقتي، بنصح محدش اللهم صل على النبي، محدش يروح توشكا دلوقتي. يا جماعة لو عايز تروح مفيد توشكا دلوقتي، صراحة ربنا ما انصحكش، لان على الفاضي المية مش حلوة. المية اليومين دول المية قفلت، وهي بس اللي فيها مية البحيرات اللي ورا الشلال التالت، اللي هو الشلال الكبير اللي انتوا بتشوفوه معانا في الفيديوهات. ده اللي فيه مية هتشتغل بعد فترة، يعني قدامها شهر كده وتشتغل قسط وتبقى جميلة، لأن المراكب هناك كتير فبتدق على راس السمك، فاستحالة تشتغل قسط. ناس كتير كانت بتكلمني أنا عايز أروح توشكا، عايز أروح. استنى، عايز تروح توشكا استنى لما المفيد يتفتح. يا رب اللهم صل على، استنى لما المفيد يتفتح وابدأ روح. انما دلوقتي هتروح على الفاضي صراحة ربنا، يعني مش تبقى مجزية معاك ومش تبقى حلوة. السمك هناك هي رحلة حلوة، يعني ممكن انت رايح رحلة وممكن منها شغل كمان. يعني انت بتبيع السمك هناك، بتجيب سمك كتير جدا. يعني مش ما شاء الله في هناك أطنان سمك حرفيا يعني، بجد. يعني انت ممكن تجيب لك 100 كيلو سمك، 200 كيلو سمك، انت ورزقك بقى ده. فقشر البياض بيتباع غالي هناك ب70 وب65 وب75. والراي بيتباع منك ب18 جنيه أو ب20 جنيه. البولت ب20 جنيه الكبير بس اللي هو بيعدي الكيلو. آه، الشيلان رخيصة هناك، يعني ما بعت الشيلان هناك صراحة، لأننا كنا بناكلها، لأن كانت بتبقى سمكة طعمها جميلة صراحة. وفي سمك وكلاب الملوحة هناك ب60 جنيه الكيلو أو ب55 جنيه. فصراحة ربنا رحلة جميلة جدا، بس عشان تروحها لازم أن تكون عدتك كاملة. عدتك كاملة، مش أي عدة تروح بقى في توشكا. ما تجيش عيدان معلش في الكلمة تعبانة، وأروح أشمط بقى أكسرها من أول تشميطها، أفضل أكسر في العيدان. هناك بيتكسر عيدان يا جماعة. أنا شفت عيدان متكسرة متدغدغة. اقوى عدان العود الدراجون اتكسر مني هناك. العود الاباتشي بيتكسر.
الاقوى عدان. فهي بس برضك ايه، دي بتبقى راجعه بقى ان دي حاجه، الحاجه نصيب وكده. فانت تحاول بقدر الامكان، تحاول يكون معاك عود نضيف جدا في التشميط. الصب انا صراحه ما اشتغلتش بيه، لان انا رايح والميه عاليه، ما كانش المفروض يتقفل. قعدت هناك يجي 25 يوم او 28 يوم. فكان معايا العود الصب ما استخدمتوش. العود الصب هيبقى معاك، هتستخدمه حلو لما يكون المفيد مقفول والميه بدأت تقل، بتسقط بس وتشمط تحت منك. انما الميه عاليه انت كمان فتره الصيد والميه عاليه في المفيد. يعني انا اول ما رحت ما كانش المفيد اتقفل منه حاجه، كان في ميه عاليه جدا، فكنا بنصطاد من على الجبال فوق بارتفاع، ارتفاع كبير جدا، ارتفاع يعني ما شاء الله. يعني كنا بنرفع السمكة اللي هي نص كيلو، كنا بنرفعها بالقوة لأن ارتفاع جامد جدا. لو كنا ضربنا سمكة كبيرة كنا بننزل إيه، ن... كنا بننزل من على مسافة كبيرة جدا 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 يعني إيه. وفي مخاطرة بنفضل ماشيين مسافة يجي 200 متر 100 متر على حسب النزلة بتاعك أنت بتصطاد فين وكده. فصراحة هي رحلة، عشان كمان في ناس بتقول لي ايه رأيك اروح مفيد توشكا. رحلة حلوة، هي رحلة حلوة، انصح ان حد يروح بيها عشان ما اكونش كداب. انا كمان رحتها قبل كده، بس هي فيها مخاطرة. مخاطرها بقى هتعرف على مخاطر مفيد توشكا. انت المخاطر فيها يعني فيها مخاطر. رحلة ممتعة ورحلة فيها مناظر خلابة، ورحلة جميلة جدا. يعني مش رحلة جميلة ما شاء الله يعني. انا استمتعت في مفيد تشك، بس فيها مخاطر والله يا جماعه. انا كنت بصطاد تحت الجبل اللي هو مات تحته المتر، الله يرحمه ويمتعه في الجنه ويجعله من الشهداء يا رب العالمين. ودعواتكم ليه يا جماعه، لان الراجل ده محترم جدا والله العظيم. واتقابلت معاه من الناس. انت بتصطاد من على ارتفاع من على ارتفاع الجبال. المية لما بتكون بتبدأ بتنزل بقى تصطاد من تحت. ده أحلى فترة صراحة لما تصطاد من تحت، لأن لما بتصطاد من فوق آه، تبقى رخمة، بتتبهدل صراحة. ضربت قرموط، ضربت قشر بياض، ضربت سمكة كبيرة، ما ينفعش، مش هتعرف ترفعها على العود أيا كان بقى، لأن السمكة بتبقى تقيلة وهتكسر لك العود ومش هتعرف ترفعها، لأن المسافة الارتفاع بتاع 15 متر 17 متر، الله أعلم يعني ما يستاهش فخليك اتعرف بقى، تعالى اتعرف معايا على المخاطر بتاعت وشك. أول هام المية لما بتنزل، لما بتبدأ تنزل الجبال بتنهار، بتفرقع بتفرقع، بتعمل صوت جامد. تحاول بقى تروح المفروض توشك، تحاول هتصطاد، ما تنزلش تحت جبل، ما يبقاش في ظهرك الجبل كده. تدور على مكان الجبل بعيد عن المية، يعني الجبل بعيد عنك وانت بتصطاد، لان لا قدر الله لا قدر الله يعني، وربنا ما يوريش حد، الجبل ممكن يقع فوقك وناس ماتت وناس اتصابت. عم شعبان يا رب يشفيه يا رب، وربنا يرحم كل اللي مات في توشكا يا جماعة من الجبال دي، لأن المخاطر. فخلي بالك، وخلي بالك اوعى تنزل تغسل في توشكا في أي مكان. لازم تدور على مكان يكون تيار المية مش حامي. انت ممكن لا قدر الله في ثانية تيار المية يحدفك في المية هناك، ما لو 100 عويم. التيار شديد جدا وصخر بقى وجبال. فتحاول ادي اول مخاطرة. تخلي بالك وانت لما تيجي تقعد تنور، لو انت بالليل او بالنهار تنور كشافاتك في وسط الصخور اللي حوالينك، لان في عقارب وتحاول برضك وانت ماشي في الصحراء تحاول تبعد عن الرملة الناعمة. ده تحاول، لان دي اهم مخاطرة في المفيد. سيبك من انهيار الجبال، اللي هي الطريشة. الطريشة دي اللهم احفظنا واحفظ السامعين. لو طلعت لدعت حد بيموت في التو اللحظة، بتعمل له سم خلال 6 ثواني، بتسم جسده كله، بينتشر السم في 6 ثواني، أقل من 6 ثواني كمان. الطريشة دي لدعتها بالقبر، يعني أسمع إن لدعتها بالقبر. لا عليكم،
وانت رايح برضك مش اي سواق تركب معاه، دي مخاطرة برضك. في ناس سمعت ان هم قعدوا 3 4 ايام في الصحراء، ولولا من كرم ربنا بدأوا يشربوا يعني. من كرم ربنا عليهم ان عربية عدت عليهم، قعدوا كام يوم في الصحراء وبدأوا يشربوا من المية بتاع السمك اللي هي في الايس بوكسات اللي التلج اللي بيسيح، بدأوا يشربوا منها لان مفيش. وهناك ممكن تمشي مسافة جنب. انا والعربيه كانت اللهم صل على النبي غرزه مننا في الرمل، مشيت قابلني ديب، تخلي بالك برضه. بس انت لما بتروح في المنطقه اللي فيها صيادين بتبقى امان شويه، لان فيها ناس وكل الحاجات دي، الديابه والضباع والحاجات دي بتبعد عن الوش يعني، والطريشه والحاجات دي. بس اهم حاجه تبعد عن الرمله الناعمه. اما تيجي تقعد في توشكا لازم تبص حوالينك كده، لا قدر الله عقرب ولا اي حاجه ممكن يزعلك. فانت تاخد بالك. بابا قلت لك ما خلصت. تاخد بالك. لسه يا حبيبي، لسه يا حبيبي. قلت لك ما خلصت. خلاص لسه يا حبيبي. لسه يا شومة، تعال. اه. تعال، انت جاي من ايه؟ تحت. ماشي يا حبيبي. يلا اطلع بقى. دي معايا قلب. ماشي يا حبيبي. يلا. قلبي بس. ماشي يلا بقى، اطلع جيب بقى لي عشان اشتريت واحد نتكلم. كمان. ماشي يلا. هو دي لسه يفتح الكاميرا؟ لا الكاميرا مفتوحة، يلا. فيا جماعة، أهم حاجة تكون محذر من العقارب والطريشة. اقفل الباب يا شباب. من العقارب والطريشة ولو انت مثلا في مكان بعيد ما تمشيش لوحدك، ما تمشيش لوحدك في الصحراء، لأن في ديابة وكل ده. فلازم تحذر من الحاجات دي. اللهم صل على النبي. آه، اتكلمنا عن المخاطر. اتكلمنا عن ازاي اروح توشكا. ازاي اصطاد في مفيد توشكا. ازاي اصطاد. بتصطادوا بايه؟ كل الصيد تشميط؟ لا، مش كل الصيد في توشكا تشميط. ممكن اصطاد قصد. ممكن لو معايا شوية طعم اصطاد بيهم. ممكن ارقد بالحي. معاك عود او اتنين ترقدهم، بس عشان شرط تربط العود ويكون زنارك مفتوح ومش مفتوح قوي، لان السمكة لو خدت منك وتيار المية عالي بتسحب الخيط آه، بالجلهات بيقع فيها قشر بياض كبير وصغير كل الأحجام يعني. وتشتغل بالمعلقة اللي هي الحديد، المعلقة المعدن. بتشتغل بقى على كلاب الملوحة بتبقى جميلة صراحة ربنا. طبعا قلنا تكاليف الرحلة مع برضك ايه. القطر بيبقى فيه لو معاك ايس بوكس بيتاخد عليه طرد 50 جنيه يعني، مش امر. بس لو معاك شيلة جامدة السواق بتاع عشان برضك ايه، مش انا قايل لك انت بتدفع فرضك 70 جنيه وانت رايح من موقف الاقاليم في اسوان لتوشكا. بتدفع 70 جنيه على الفرد؟ لا، بتدفع على شيلتك برضك فلوس يا جماعة عشان تكون في الصورة. انت لو رحت رحلة بالميكروباص او بعربية بتدفع لك اقل واجب 1200 جنيه، 1300 جنيه. انما بتروح بس صراحة لما يكون معاك عربية احسن وامتع وكل حاجة. ليه؟ عربيتك معاك ما بتشيلش. احنا شيلنا شيلة في الصحراء، عدى مشينا 2 كيلو بشيلة يعني. الله المستعان. كنا بهدلنا. وبشكر صراحة ربنا، بشكر أخويا عيد من الناس اللي قابلتها في حياتي كلها. بص، رجولة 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 جدا يعني. وقف معايا. وبشكر أخويا أحمد الصماد وكل الناس اللي وقفت معايا هناك في توشكا. صراحة ربنا كانت رحلة ممتعة. بس مخاطرها برضك هي يعني. أنا جبل فرقع وإحنا هناك ربنا ما يوريها لحد. عمل صوت رعب الناس اللي هناك دي كلها. فتاخد بالك. مهم جدا تاخد بالك مهم جدا تاخد بالك من المخاطر. و اللهم صل على النبي.
نشارك بس البث عشان ما حدش آه، دخل معانا البث يا جماعة. عيش بتاخد معاك، عيش معاك. حاول تاخد اهم حاجة العيش بالنسبة للاكل والحاجات دي. ورزقك بقى، يعني عايز تاخد حاجتك معاك، معلباتك، زيت، رز، كل الحاجات اللي هتاكلها. بص، بتعمل كل حاجة هناك، الحطب موجود والنار موجودة. وعايز تاخد معاك شواية، عايز تاخد معاك سقارة، عايز تاخد معاك الحاجات دي. انت بتعمل اكلك بايدك هناك، بتعمل اكلك لنفسك. السمك موجود هناك كتير، بتاكل سمك لو انت عايز تاكل سمك. بس اهم حاجة، لان العيش هناك مش قد كده، العيش بيجي ما بيبقى بس متوفر، يعني موجود عيش، بس العيش اللي هو البلدي. لو انت بقى خدت معاك كيسين 3 عيش يبقى احسن. آه، برضك خد معاك ايس بوكس، بيحافظ لك على الحاجة اللي بتبقى معاك. معاك معلباتك، معاك رز، معاك مكرونة، عشان ما تبقاش الحاجة مفتوحة. عشان ما تقعدش تدخلها المخيم وتطلعها وكده. تاخد معاك بقى اي حاجة. ب... اللهم صل على سيدنا النبي. بتاخد معاك اي حاجة، اي اكل انت عايز تاخده، معلبات، مكرونة، رز. تاخد معاك برضك حاجة تطبخ فيها، تعمل فيها الاكل. تاخد معاك بقى، يعني الاكل متوفر هناك صراحة. عايز اي حاجة، السماكين اللي بيشتروا منك بياخدوا بيجيبوا لك اللي انت عايزه. السماكين اللي بيشتروا منك السمك بيجيبوا لك اللي انت عايزه. بيجيبوا لك اللهم صل على النبي. بيجيبوا لك العيش والتونة واللي انت عايزه، اي اكل بتحتاجه بيجيبوا لك معاه العربيات، وهي جاية تاخد السمك بتجيب لك معاه الحاجة اللي انت عايزها. فطبعا يا جماعة انا جاي من الرحلة بقالي فترة، عشان بنشر فيديوهاتي على مراحل. انا لو كنت نفسي اعمل لكم البث ده، اوضح لكم الرحلة كلفت قد ايه والدنيا دي. بقالي فترة والله، بس ظروف شغلي والدنيا ما كنتش فاضي. انا في ناس برضه كانت بتخش تقول لي ده الفيديوهات دي قديمة. لا، الفيديوهات دي يعتبر في اول في اول يعني في شهر واحد انا جاي من توشكا. طبعا ما فيش حد بينشر فيديوهات هناك، انت بتيجي على مراحل. وقعدت فترة تعبان عما جيت من الرحلة والبهدلة. وعما بدأت أمنتج فيديوهاتي وأنزلها على النت. فهي رحلة جميلة، بس تحاول برضك ايه، ان انت بقدر الامكان يكون معاك زميل او اتنين او تلاتة، انت ودماغك بقى، وما تروحش لوحدك. لان دي مغامرة، يعني وقت الرحلة بيقعد معاك وقت جامد جدا. ده اكبر مغامرة صراحة، ربنا مغامرة كبيرة جدا جدا جدا. يعني انت ممكن تسافر 3 دول، ممكن تسافر 3 دول، اللهم صل على النبي، وتوصل قبل ما انت رايح تشك. انت بتاخد لك في القطر اقل واجب 20 ساعة، ويجي 20 ساعة بتاخد لها، يعني بتاخد لها يجي 5 ساعات باستراحتك او 5 ساعات، لان بتعملوا استراحة ريست كده، يعني 5 ساعات او 4. تركب من عند الكافيتيريا الازاز عربيه ربع نقل، بتدخلك كام كيلو، وبتبقى لفه جامده، لان انت في صحراء ورمل وطرق. يعني هو المفروض قريب، بس انت الطريق اللي بيوصلك بيلف لفه جامده. تمام. مفيش حاجه ناسينها. اللهم صل على النبي. اتكلمنا على تكاليف الرحله، واتكلمنا على اللي عايز يروح المفيد حاليا. اللي عايز يروح يا جماعة، المفروض حاليا مش مجزي، والله العظيم مش بقول عشان حاجة، أنا بروح. والمفيد قبل ما المفيد يتقفل، لأن بيبقى عندي أجازة. باخد أجازتي هناك السنوية، باخدها بقضيها هناك أسبوعين 3 بقضيها على حسب ما باخد الأجازة. يعني أنا نفسي أروح المفيد وهو مقفول، هو أحلى شغل له هو مقفول.
بتجيب كميات سمك كبيرة. والمفيد السنة دي اتقفل مرة واحدة. مش اتقفل مرة واحدة، اتقفل والمية جفت على طول، يعني مش زي كل مرة كنت ممكن تروح ممكن تروح المفيد بعد القفل بأسبوع، كنت بتصطاد. المفيد اتقفل يومين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، كانت الحوض جف مية. والمراكب كانت عند الحوض كتير السنة دي. السنة دي المراكب صراحة بوظوها على الصيادين، بوظوا كتير على الصيادين. لأن احنا كنا قبل ما أول ما رحت كانت الصيادين كلها عند حتة اسمها المنصة، بعيد عن الشلال. بعيد عن الشلال يجي تقريبا نص كيلو ولا حاجة أو كيلو. أول ما المية بدأت تهدى بيقفلوا المفيد تدريجيا. أول ما المية بدأت تهدى آه، أول ما المية بدأت تهدى صراحة ربنا يعني المراكب قعدت تخبط. كل الصيادين نقلوا المخيمات لحد الشلال عند اللي هم بيسموها البورة. فكله نقل بسبب المراكبية جت تدق على السمك خلاص، فبوظت الدنيا. وقفوا الصيادين كلها، يجي 50، 60، 70 صياد نقلوا مخيماتهم ودنيتهم لحد الشلال. حتى السماكين نقلوا المخيمات مع الصيادين. لأن المراكب كانت السنة دي كانت حاجة رخمة صراحة. المراكب يعني صراحة آه، كانوا مضايقين على الصيادين. وبرضك عشان تروح رحلة، تصلي استخارة وتشوف لك صديق ابن حلال اتنين يكون معاك. و اللهم صل على سيدنا النبي. وانت رايح، أسوان، لو في إن أنت مثلا ممكن في استراحة ليك، حد تابعك في أسوان استراحة، يبقى أحسن. لأن المشوار كله ورا بعضه بيبقى شق جدا يعني يا جماعة صراحة. طبعا يا ريت لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا لنا لايك. وانت لسه مش مشترك معانا اشترك وفعل زر الجرس عشان يصلك منا كل جديد. ولسه طبعا يا جماعة معاكم بسلسلة فيديوهات من مفيد توشكا. لسه معانا سلسلة هنكملها لكم بأمر الله. والمفيد ممكن تقريبا يتفتح في رمضان في شهر 4 أو هو ميعاده بيتفتح في شهر 6. بس كانوا بيقولوا احنا هناك، كان بيقولوا في فيضانات كتيرة، في مية في البحيرة. البحيرة كانت زايدة جدا على آخرها. فعشان كده ممكن يفتحوه بدري في شهر 4 تقريبا، والله أعلم. ولو حد عايز يروح دلوقتي منصحوش، لأن هتتبهدل ومش هتستمتع بالصيد و... وبهدلة. وانت كمان تبقى معاك علاج للبرد، علاج مثلا من كتر التشميط. بتبقى معاك علاج قابض للعضلات، لان بتتبهدل هناك. الجو برد، برد، بس يعني مش زي الجو بتاعنا. جو اسوان مش زي الجو عندنا هنا في بحري. الجو بتاع اسوان يعني بيكون حلو شوية عن جو بحري. ان الجو في بحري بيبقى بالنهار ولع حر، وبالليل انت بتلبس الجاكيت والزونت بتكون دفيت يعني. ما تقلقش من الساعة، بس تاخد معاك جوانتي وشرابك والدنيا دي عشان تكون انت طبعا بتبات في صحراء. وكمان معاك من الحق بطانية، بطانيتك معاك، فرشتك اللي هتنام عليها، مخيمك. كل ده لازم تستعد له. ماشي يا جماعة، لو أنا نسيت حاجة يا ريت حد يكتب لنا في التعليقات في المحادثة. يلا يا جماعة نستودعكم الله. وده كان آخر البث بتاعنا. قلنا لكم طبعا كل التقارير عن البث، قلنا لكم كل التقارير عن مفيد توشكا. رحلة ممتعة صراحة يعني.
ومناظر خلابة ورحلة وأقسم بالله لو ما كان ورايا شغل ما كنتش جيت من هناك. رحلة فاتنة جدا صراحة، فاتنة. يعني ممكن تخليك تسيب شغلك ودنيتك، بس انت بتروح تقضي حياتك لو شايل أجواء. طبعا انت قاعد بتتعرف على الناس بتوع أسوان طيب جدا يعني. قابلت ما قابلتش واحد وحش هناك. نادرا لو لقيت واحد بتاع أسوان مش كويس معاك في التعامل ولا أي حاجة، لأن صراحة ربنا ناس محترمة جدا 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 جدا، وبيساعدوك وباللي أنت عايزه بتطلبه منهم بتلاقيه وكده يعني. خليكم معانا يا جماعة، واللي جاي يبقى أحسن إن شاء الله. وإن شاء الله بأمر الله هنكمل فيديوهاتنا. معلش أنا بأسف والله العظيم على التصوير اللي بالليل. الكشافات كنا بنشحنها بالقوة والله يا جماعة. كان في صعوبة، يعني انت بتحط كشاف على وانت في صحراء بتتعامل في ظلام مستمر، فبتستخدم الكشافات كتير وبتستخدمها في التصوير وبتستخدمها في لما تيجي تتحرك تتنقل، وما بتستخدمها لما بتيجي تعمل اي حاجة بتستخدم الكشافات. فالكشافات عشان كده كانت بتفصل والفيديوهات ما كانتش بتبقى واضحة قوي. بس معلش بقى يا جماعة أنا آسف على التصوير بالليل، لأن بالنهار كان في الفترة اللي أنا فيها ما كانش الشغل بالنهار ما كانش حلو. كانت السمكة بتبقى أحسن بالليل. ده كان من وجهة نظر، لأن كنا بالنهار ما كنتش عارف أصطاد صراحة، ما كانش بيطلع معانا سمك قد كده، بيبقى تعب على الفاضي. كنا بالليل كنا بننزل 6 7 ساعات بنجيب كمية سمك كبيرة جدا. يلا يا جماعة ما تنسوش تعملوا لنا لايك واشتراك في القناة لو انت لسه جديد، وفعل زر الجرس واستنونا، واللي جاي بأحسن إن شاء الله. نترككم في رعاية الله وحفظه. سلام يا جماعة. بابا حبيبي. حبيبي. صور. اصبر.